السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم أحبتي؟ أتمنى تكونوا بخير وصحة وسلامة. اليوم راح أسوي لكم طريقة عمل الصوص لتزيين الكيك، وهذا الفيديو راح يكون تعاون مع قناة كوشي مطبخ العافية أم محمد، قناة عراقية تسوي أكلات وعندها وصفات جميلة. واليوم راح تقدم لكم فيديو عن مشترياتها، فيديو جميل ورائع. أتمنى تزورون قناتها وتشتركون بيها وتدعمون قناتها، وراح أخلي لكم رابط قناتها في صندوق الوصف وفي أول تعليق مثبت. الآن نبدأ بمقادير الصوص. أنا هنا عندي علبة جلي بالمانجو، وأحتاج وياه لون غذائي لون البرتقالي، ونصف كوب ماء، وهنا عندي كوبين سكر وكوب ماء. أول شي راح أضيف علبة الجلي أو ظرف الجلي، وأضيف للماء يعني من البوري من الحنفية، لا حار ولا بارد، وأخلطه إلى أن يذوب الجلي. بعدها أخلط الكوبين السكر وكوب ماء في قدر وأضعهم على النار. طبعا أول شي أذوب السكر، أخلطه بهالشكل هذا. لما يذوب السكر أخليه على النار، أتركه إلى أن يغلي. بعدها أوطي النار، يعني من غلى أوطي النار وأتركه لمدة 5 دقائق. بعد ما تركته 5 دقائق يغلي، أطفي النار وأضيفه لخليط الجلي وهو وساخن، وأخلطه بهالشكل هذا، وأضيف له القليل من اللون البرتقالي حتى ينطي لون غامق. وانتو إذا جلي يعني لونه أحمر ضيفوا له اللون الغذائي الأحمر، طوز أو من هذا السائل. أتركه بحرارة المطبخ إلى أن يبرد، وبعدها أدخله الثلاجة وأستخدمه. وهذا هو شكله النهائي أعزائي. أتمنى يعجبكم، وأتمنى اللي ما مشترك بقناتي يشترك، يفعل الجرس، يضغط لايك ويشارك الفيديو مع الأصدقاء والأحبة. وشكرا للمتابعة.